كيف نقول كاذب باللغة الإنجليزية؟ liar. كيف نقول مغرور باللغة الإنجليزية؟ arrogant. لايك للفيديو إذا عرفت هذه الكلمات. كيف نقول بخيل باللغة الإنجليزية؟ stingy. كيف نقول غيور باللغة الإنجليزية؟ jealous. كيف نقول عدواني باللغة الإنجليزية؟ aggressive. كيف نقول قاسي باللغة الإنجليزية؟ cruel. كيف نقول أناني باللغة الإنجليزية؟ selfish. كيف نقول منافق باللغة الإنجليزية؟ hypocrite. اكتب في التعليقات كم تحصلت على 10. كيف نقول حسود باللغة الإنجليزية؟ envious. كيف نقول فضولي باللغة الإنجليزية؟ نصب. تابعنا للتعلم أكثر.